أنا مريم. وأنا ندى. وأنا عمري 31. وأنا 46، قصدي 26. دايما الناس بتحكي عني إنه أنا فوق ال40، لا أنا 26. مزبوط، ومش كذابة على فكرة. ومريومة أختي الكبيرة. أنا درست طب. وأنا درست تخصيص حلو. أنا المفضلة عند ماما. وأنا المفضلة عند بابا. أنا وزني 65. وأنا 62. وطولي متر و71. وأنا متر و73. على فكرة عم نسوي بصل محشي. إلي زمان بنفسي أدوقها. رح تنصدمي قد ما طيبة. أنا برش الملح. أنا حرش ملح. أنا برش، حطلعيها مالحة. خدي بعد شوي. So خلص خلص. Wow، يلا نحشي البصل. محلى ريحتن. أنا تجوزت على 19. وأنا كمان. وأنا جبت أولاد على 19. وأنا كمان. أنا عندي ولدين. وأنا كمان. ليش بتقلديني؟ عشان بغار من كل شيء. وإسا بندير المرقة. Yummy. وبنخليها تغلي 40 دقيقة. تارا، يلا بسم الله. Wow. حلوة. زي بقلبها سكر. بتجنن. قلت لك. وإسا صار دوركم تحكوا لنا عن حالكم. Bye.